هذا ال compte الزوج تاعي، الناس اللي ما تعرفهش ماذا بكم abonnez en cas، parce que des fois راني نقول معلومات ما يبغوهمش هما، en cas يروح ال live ولا نولي ندير فيه هذا. صحيح خوتي، هذا ال compte اللي ما راهش abonné abonnez فيه، راني كيما نقولوا دايرة secours، وهذا ال compte نهضر عليه على طاقة المكان. لا، توأم الشعلة تاني هراء راني جاي فيها. توأم الشعلة، قانون الجذب وكاع راني جايكم بشوية بشوية، مانيش باغي نخلعكم. صاي خوتي، اللي جاو جدد جماعة، هذا ال compte بيت المريح، هذا ال compte الزاوج، هذا abonnez فيه en cas يسيسبوندو لي ال compte ولا نولي ندير بالاخر ال live. وبارطاجوا لصحابكم اللي راحوا بالك يحسبوني حبست ولا، بارطاجوا خوتي الله يجازيكم هكا باش تعم الفائدة. بزاف خوتنا راهم طايحين في دل piège تاع الطاقة والشاكرات وكاع، هذا هو الوقت اللي يعرفوا وين راهم رايحين. parce que على بالك هادو الناس اللي راهم يديروا هاد الصوالح مفورمينهم، مع عندهم تكوين عالي ومفورمين غاية، تما من تسمعه هي تروحك، فاهم؟ كون ما تكونش vraiment يا ربي ما انت ما والو، ربي من يبغي يرسل لك ناس يبعدوك يبعدوك. خوتي اللي عاودوا جاو ولا تنقول لك شنو هما الشاكرات، راني جاي فيهم. وا المبايض وكاع، كاع اللي عندهم مشكلة تاع المبايض وكاع، كاع جايين من الشياطين. نقول لكم شي يديروا. bon جماعة، هذا ال compte اللي راه البيت المريح اللي راه في ال guest، هذا ال compte راني دايرة secours، abonnez فيه جماعة en cas où يروح ال live ولا ما يبغي. heureusement دروك خلاني عاود درت live، كون ما نديرش live نعاود نحلب هذا. donc جماعة اللي راهم جاو جدد ولا abonnez في ذا ال compte دايرينه secours en cas حاجة ولا حاجة، parce que انا على بالي غادي يجي نهار اللي غادي، على بالي شكاينك، فاهم؟ انا راني عاد نسي، راني حارز روحي شوية في المفردات وكاع، راني ما نقولش واحد المفردات، بصح des fois راني نغلط، راني des fois نغلط نقول مفردات اللي ما لقش نقولهم. donc abonnez في ذا ال compte en cas حاجة ولا حاجة، باسكيلو لا شوفوا لا نقطع ال live لا نقطع، وشفتوني طولت اكثر من 10 دقائق، روحوا direct لهذا ال compte، parce que انا تمتم ندير غير نقطع نعاود ندير، parce que des fois يرسلوا لي افيرتيسمون يقولوا لك كلام ما لقش تقوله ولا هذيك هي. كاين بزاف كلمات، واه انا راني نحرز روحي، بس des fois نغلط، des fois نغلط. دوك نكملوا دروك هما الخدعه اللي داروها شاهيه. دوك من درسوا الانسان، درسوه المداخل والمخارج كما قلت لكم، والمصانع الطاقية، parce que هذا الانسان باش ال corps يخدم تاعه ربي داير له هادو المصانع الطاقية اللي هما les glandes، اللي هما الغدد، صاي هذا اللي راكم عارفينه. دوك الغدد شا دير؟ غادي تنتج هرمونات، وهاد الهرمونات تحكم في كاع الجسد. كل هرمون عنده، كل الهرمون عنده دور. الميلاتونين، الادرينالين، الكورتيزول، البنكرياس هذاك اللي ديرة كيسموه الانسولين، فهمتوني؟ كل هرمون عنده وظائف، وما عندهش غير وظائف جسدية ولا كيميائية، عنده même وظائف عندها علاقة مع المشاعر والحالة النفسية والخوف والتوتر، كيما الكورتيزول معروف هو من يكون خلل في الكورتيزول يكون طالع على اللزوم ولا هاود على اللزوم غادي يدير لك التوتر والقلق. دروك شي يدير هو الشيطان؟ يلعب لك، يدير لك خلل في هذا الغدد. هو من يدير لك الخلل؟ علاش؟ المبتغى تاعه كما قلت لكم جلب الطاقة، غادي هو داك الخلل اللي يديره parce que هو شيطان جسم اثيري عنده طاقة سلبية عنده نفس طبيعة تاع هذه الطاقه، تما يقد يتحكم فيها يقد. والناس اللي عندهم العجز واللي عندهم ما يولدوش، اللي عندها les كيقولوا les kystes في المبايض تاعها، les kystes ولا دوك يقولوا لهم les يجوا في l'utérus وكاع هادو كاع، la plupart خدمات تاع الشيطان la plupart. دروك ça dépend، الى ذاك الانسان دخل في هذا العلم تاع الشاكرات ودخل في هذا العلوم الطاقة السفليه، ما نهضروش على النورانيه وعلى، نهضروا على السفليه، غادي هو يعطيهم l'accès، ça y est، يبدو له من تحت، من تحت يبدو يطلعوا، يتحكموا له الاولى في الجنس. الجنس يجيبوا له انسان عنده طاقة سلبية ولا ويمارس معاه الجنس، يخول له الطاقة تاعه. والجنس على بالكم اكبر طاقة هي طاقة الجنس، من يتلاقى ذكر مع انثى، من يتلاقى، هاي راني قايل عليها دورة توأم الشعلة وهذه الزعاقة تاعهم، أكبر طاقة تصرى. وهاي لا سامحوا لي على التصويره يا جماعة، رانا نديرو في علم، تسمى غير باش نوري لكم باللي طاقة الجنس طاقة قوية جدا جدا جدا. طاقة الجنس طاقة قوية parce que غادي تلاقى روح مع روح، تلقى هالة مع هالة، ويوقع جسد طاقي مع جسد طاقي. mis à part ال côté مادية، طاقة جنسية عالية. دوك هما شي يديروا لك؟ يبدوا لك بهادي. والناس اللي عندهم الشيطان العاشق، هو ماشي عاشق، هو يعشق في الروح، يعشق في الطاقة تاعك، ما يعشقش فيك انت. يبدا لك هنا خويا من هذا المقام. يا جماعة، الإنسان اللي يمارس الزنا بزاف ولا يدير العادة السرية بزاف، راه عندك شيطان راه يتقوى من هذيك الطاقة، انت ما راهش على بالك. وهذاك المني تاعك طعشات يقعد ال corps باش يخدمه، ال corps تاعك يتعب، طعشي يخلط الفيتامينات ويجيب الاملاح وهذيك تخدم الغدة الصنوبريه، تخدم النخاميه، باش انت في التالي تقيسها في lingettes ولا يروح في المجرى ولا يروح في وحده ساقطه. نعلو الشيطان يا جماعه. طاقة تاع كي دايرة راهي تروح لكم، surtout الشباب تاوعنا، طاقة هائله. طاح دير بها هذيك الطاقة خويا؟ تروح تخدم، تروح الابداع، دير بها بزاف صوالح. والناس يقول لكم باللي لا، الماني اللي يخرج، هذه كذبه، هذه كذبه. وغادي ان شاء الله ال live اللي جاي ولا اللي جاي نكملوا طهارة ان شاء الله، اللي من موراه غادي نقول لكم بلي الانسان اللي يحتفظ على المانية تاعه شمال الفوائد اللي يكونوا فيه، parce que ال corps machine sophistiquée، ما تخافش عليه، ما تقولش باللي لا غادي يروح، لا، ال corps يعاود يدير recyclage تاع داك الماني اللي يكون في الخصيتين ويعاود يخدم به صوالح اخرين ويطلع لل cerveau ويدير لك الابداع والالهامات وكاع. انت راك تضيع في الطاقة خويا. يبدو لك الاولى بالجنس، ça y est، يبدو لك منه. دروك هما كيديروا باش يبدو لك هنا، عندهم بزاف طرق. من الطرق اللي يديروهم اللي هدرنا عليهم في les lives اللي فاتوا، نديرو معليش تذكير تاع الناس اللي جات جدد، باش يديروا لك خلل في الغدة هذه، سواء المبايض سواء الامشاج اللي هما الخصيتين، يديروا لك السحر ولا طاقة العين والحسد، طاقة السحر السلبية bien sûr ولا العين والحسد. وعند هذه عن طريق هادو غادي يجيك خادم سحر، وهذا خادم السحر ça dépend شراه موكلينه. الى راه موكلينه، موكلينه ماشي ماكله، موكلينه موكل باش ياتاكي لك هاد الغدة اللي هما يقولوا لها شاكرا الضفيره الشمسية، الله اعلم. ورا داك الانسان اللي داير له شاكرا. دقيقة اخوتي بلعتها. واه هاي. هادي chakra racine، يبدو لك هنايا مشكلة، يبغوا ياتاكو لك هنا. دروك لي عندهم بزاف طرق، قلت لكم يا يستعملوا لك طاقة السحر والعين والحسد، ولا انت بروحك تفتحها. مين تروح نتايا عند هادوك اللي راهم يسموا رواحهم les coachs ولا مدربين الطاقة، ويبدو يقولوا لك هاشا دير. والله يحفظ يستر. انا وحدين قالوا لي ولاو يقولوا لهم même المراة الحائض يقولوا لها صلي وانت بالحيض، ويقولوا لها صومي وانت بالحيض. على بالكم الجماعة هذه تاع راكم ديروا يا خواتاتي، يا خواتاتي شنقول لكم، تاع راكم ديروا اللي قال لكم توبه ماشي نصوحة، خصكم توبه. نتوما هذاك الخادم اللي غادي يروح عند الساحر ويديروا لك طلاسم ويجيبوا لك الشعرة تاعك والاسم الام وكاع، انت اختي غادي تروحي بكرعيك راكي رايحة، برجليك راكي رايحة عندهم، تقول لهم عطاكوا لي هذه. هم على بالكم يزوقوها لكم الوان، ولا انتو قلنا راني رايح اليوغا راني رايح، يزوقوها لكم وكاع، طب يخبطوا لك هذه. من بعد مين يكملوا لكم عادي يطلعوا الفوق. قلت لكم كي ال alpiniste، كي الجبل، alpiniste يبدا بتحت ويبدا يطلع، صاي يديروا لك عقده هنا، عقده طاقية. من بعد يطلعوا لك الهادي تاني، عندهم الطرق تاعهم، la chakra sacrée، طب يضربوها لك. بعد يجوك problème ات في الكبد وفي الكليتين، عاود يطلعوا لك يضربوها لك. من يدوصلوا لك هنا هما على بالكم ال but تاعهم شوالا، هذه هي، هادو زوج بيهم، الغدة الصنوبريه والغده النخاميه. علاش هادو؟ parce que هادو التحكم الكامل، مركز القرار، مركز القرار في الناصية اللي ربي هادر عليها، الناصية كاذبة خاطئه، يردوا لك ناصية خاطئه وكاذبه. هما هاد le but تاعهم يوصلوا هنا. صاي فهمتوا خواتاتي اللي راكم ناصية، الله يعطيك الصحة. فهمتوا خوتي؟ تما نتايا ولا اختي، la plupart تاع النساء، الرجال ما ظنيتش يامنوا بهاد الصوالح، غير كان انا شفتهم يتبعوهم بزاف les lives النساء بزاف. راكي بكراعك برجليك، و des fois يخلصوا دراهم يا عباد الله، des fois يخلصوا دراهم، راهي تخلص الدراهم باش يخونوا لها الطاقة تاعها. شوف زعما لا حول ولا قوة الا بالله. ومن بعد مين هما ال but راني نلخص شوية يا جماعة، مانيش باغي ندخل لكم في مانيش باغي ندخل في les détails parce que على بالكي معلومات جدد عليكم وغادي نخلطكم. donc راني نسي نسامبليفي ال live الجاي، بالك الجاي ندخلوا. donc يبدوها لك من تحت، les testicules، les ovaires، يولوا عندك مشاكل في سرعة القذف، تولي ما يقوليش عندك ولي برود، عندك برود جنسي. ومن بعد يطلع الفوقه يخربوا لك في les reins، في الكبد كما قلت لكم، وفي الكليتين. من بعد يطلعوا لك les glandes surrénales هنايا، ولي عندك problème تاع كورتيزول، تاع الجلوكوز، تاع الادرينالين. هادو هما كاع يبدو يطلعوا لك الفوق حتى وين يبغوا يوصلوا. هما بيهم هادي، بيهم الناصية، بيهم هنا. هما على بالكم من يوصلوا هنايا c'est bon، c'est bon هنايا c'est bon. علاش نقول لكم علاش هما راهم جايبينها كيما هكا؟ كيفية التحكم في الجسم، راني كنت موجدها déjà. هما من يوصلوا هذه اللي يقولوا لها شاكرا التاج، يعيطوا لها هما شاكرا التاج، le trophée، راكم فاهمين؟ صاي داروا له تاج هنا، صاي راه كي الملك. اش غادي يصرى؟ هذه نقطة طاقية غادي تفتح، هذه النقطة طاقية هما لهنايا في ال schéma اللي كان قبله، راهي هنايا في الراس، هنا غادي تفتح، هنا فوف انحلت للقلب، باش تولي مركز جذب طاقي. هذه اختي اللي راهي تروح دير اليوغا، ولا خويا اللي راه يروح يدير اليوغا، غادي يقعد كيما هكا. وهذه من جابوا هذا الشكل الثلاثي؟ جابوه من الجبل، parce que ربي سبحانه قال لك فإذا إنك بالجبل اخلعنا عليك إن بالوادي طوى. كان في الجبل سيدنا موسى، كاع الأنبياء الوحي نزلهم في الجبل، la plupart. سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم في غار حيرة يجوا في الجبل. هذا الجبل أكبر طاقة كونية في المكان هي في قمة الجبل. donc هما يعرفوا على بها les pyramides اللي راه صاري عليها الضجة،. Les pyramides تاع l'Égypte وكاع راهم صاري عليها الناس déjà، هادو كانت مصانع طاقيه، وغادي من بعد يزيدوا ياكدوهم. هذا كان ملتصق بنهر النيل، وكانوا يجيبوا الماء هنا ويديروا le vortex اللي قلت لكم عليه، دوامه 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 مائيه، وهذيك الدوامة المائية اش دير؟ طلع الطاقة هنايا في هذا الاخر. Le même procédé، فهمتوا الشياطين العلوم اللي عندهم تما؟ غادي يطلعوا لك الطاقه، يتحكموا لك في الجسم تاعك من تحت، يطلعوا لفوق، يزيدوا لك هنا حتى يوصلوا هنا. من يوصلوا هنا ça y est، يفتحوا طاقة وما يحبسوش عند هذا الحد، ما يحبسوش عند هذا الحد. Ça y est، انت راه عندك استنزاف طاقي، شو تولي دير؟ هذه اختي ولا خويا اللي راه يدير روح اليوغا، غادي هو من يروح يدير يوغا يحس روحه غايه. علاش؟ Parce que الوقت اللي يكون فيه يدير في اليوغا الطاقة تولي تنخدم، هذيك الماكلة اللي كليتها والماء اللي شربته وال sport اللي درته يولي يخدم طاقه، يولي كان جسم اثيري. تما انت ميد في ذاك المكان الطاقة تكون هنا، الطاقة تكون في الجسم تاعك، تكون عادة ما خرجتش، انت تعجبك الحال، الطاقة تكون هنا. شوفوا شوفوا الخبث وشوفوا الحيله، الطاقة راهي هنا. انت من تخرج من اليوغا وتروح يبدا الاستنزاف من هذه النقطه، يبدو يشارجوا وتكون لا كنت في الجنين mais كنت صغير مربوط بالكواكب، شوف يكملوا معاك، تولي تفوت ذاك النهار شويه، غدوه من ذاك نهار الزواج الثالث تولي تحس روحك بالعيا. بعد شا دير؟ تعاود تولي عندهم، parce que ça y est راك تحس عيان، تلقى روحك الصلاة اللي تدي لك 5 دقائق ما تصليهاش وتقعد تقارع ودير الكولا على جال اليوغا بالسوايع. Parce que علاش؟ تا بلا ما تعبى في العقل الباطن تاعك راك تحس روحك خاصك هذيك ال recharge، وهما ال recharge راك غير تحشي روحك، وهما يولوا تولي تاكل اكثر من اللي كنت، وتولي تبغي دير sport علاه؟ غير باش ترفع الطاقة تاعك، خاطر هما راهم يدوها لك. تولي كاينه غير خروج، ما كانش دخول، دخول راك تدخله وحدك. وهما des fois بالعاني من يشوفوك بديت تفيق ولا يحبسوا le temps اللي تعاود تامن بهم، يعاودوا يديروا الاستنزاف ويبداو يخرجوا لك خويا بالطاقة تاعك. عباك الطاقة تاعك هذه شي يديروا بها؟ هما الاولى يتقووا بها، التقويه، يولوا يديروا بها التقويه، يقووا رواحهم بها التقويه، ويزيد نقول لك بها يزيدوا يسحروا بها خويا، هذه الطاقة يسحروا بها. لا كان عندهم انسان موكل ساحر قال لهم روحوا سحروه، وذاك الانسان كان محصن روحه وعنده طاقه، ما يقدوش للطاقة تاعه، شي يديروا؟ يولوا يجذبوا طاقات وخد اخرين من عند بني ادم. كان الانسان يجيبوا له ربعه بني ادم وخد اخرين كيما هذا ربعه. علاش؟ غير بيسحروا لهذاك الانسان اللي عنده طاقة عاليه، parce que هما باش يدخلوا في الهالة تاع الانسان اللي يكون محصن اللي لهم طاقة كبيرة يا جماعه. دوك شي يديروا؟ يخونوا طاقة من ناس وخد اخرين، قال ربعه تاع بني ادم ولا، ويروحوا لهذاك الانسان اللي عنده طاقة عاليه، اللي يقول لهم الزوهريين، وكاين واحد اخرين ماشي زوهري عندهم طاقة عاليه، كو انسان محصن الهالة تاعه، بهذا الربعه تاع ناس ولا خمسة ياتاكوه بهذيك الطاقة يدخلوا فيه. فهمت جماعه؟ انت mais راك تفتح الهالة تاعك وتفتح المجال الطاقي تاعك، شا راك دير؟ خدمه، راك تقوي في الشياطين وراك تعاونهم على سحر ناس واحد اخرين. خويا شتو العلوم اللي واصلين لها شياطين كي دايرة؟ ونزيد نقول لكم ما يحبسوش هنا، قارع خويا ما يحبسوش هنا. نقول لك شي يديروا من بعد، انت من يتحكموا فيك وحدك، يتحكموا فيك وحدك. بعد ما يحبسوش هنا، يليق يجيبوا لك sexe opposé، يجيبوا لك sexe opposé، الجنس الآخر. هذا يكونوا دايرين لها استنزاف طاقي هي وحدها، وانت وحدك دايرين لك استنزاف طاقي. من بعد يلايموكم باش يديروا لكم طاقة، راني نقول لك أضعاف، بالك fois 50 ولا 20 تاع كل واحد وحده. Parce que طاقة المرأة، قلت لكم طاقة المرأة مع طاقة الرجل طاقة رهيبة، طاقة رهيبة. شي يديروا؟ يلاقوا بيناتهم، هذا يكون يكونيكتي ولا هي راهي تكونيكتي، ترسل له message، يخدموا هما القارين تاعها مع القارين تاعها. على بالكم كاينه communication هنا، كاينه communication. راه normalement عندي تصويره واحدة اخرى qui illustre هاد الصوالح. Bon نعاود نولي واه هيا لا غادي ها الشاكرا تاعها هذه هي اللي فتحتهم، وهو اللي فتح لهم. بعد يديروا لهم communication، القارين تاع يتفاهم مع هذا، صاي يتفاهموا. شي يديروا وحده اللي يسموها هما اليونغ واليانغ، صاي يديروا وحده ويولي عندهم طاقة رهيبه. وهذوك الشياطين من هما يتلاقوا في هذه الطاقة الكبيرة هنا، يولوا يخونوا لهم في الطاقة تاعهم للزوج، عن طريق العلاقات الغير الشرعية وعن طريق الطاقة اللي يخونوها منهم اللي هي طاقة الجنس. هاي لا طاقة الجنس، ويكونوا مربوطين. راكم تشوفوا هنايا، سامحوا لي على هاد التصويره اختي خوتي، الله غالب راني فاهم فيكم. شوفوا لو كان تركزوا وليك هنا راك تشوف الدوامات الطاقية، les vortex اللي هدرت لكم عليهم. هذه صاي هذه تحكموا لها في الجهاز تاع جهاز التحكم اللي هو الناصيه، هي لا ناصية كاذبة خاطئه، la glande pinéale والغده الدرقية والغده الصنوبريه، وهو تحكموا له تاني. دوك شراهم يديرهم استنزاف طاقي، وهذه الطاقة تروح des fois من تكون تاع الجنس وتاع المرض، des fois تروح حتى المارد وهذوك الشياطين الكبار، المارده والعفاريت والملوك وهذوك اللي هدرنا عليهم. على حساب هاد الناس، الا كان الناس عندهم طاقة عالية غادي يروحوا الطاقة تاعهم يخدموا بها بزاف صوالح. وهذه العلوم الناس تعرفها، العلوم في الحضارة اليونانية ولا الفرعونية ولا المصرية يعرفوا هاد الصوالح غاية. راك تشوفوا الطاقة، ها شوف الهالة تاعهم كي قوية. طاقة الجنس أكبر طاقة هي طاقة الجنس تاع الإنسان، من ما يعرفش يستعملها غادي تروح لأغراض شيطانية. وهذه نولي تاع اليوغا، الطقوس تاع اليوغا اللي هي طقوس بوذية بامتياز. ها ولا الشكل تاعها المثلث اللي قلت لكم عليه، parce que هما يعرفوا باللي هذا الشكل عنده طاقة. هذا اللي راكم ديروا خوتي الاخرين، هما لا شوف هما اللي طلعوا، هما على بالك يزوقوها لك، راهم كاتبين هنا الرب la conscience وكاع يزوقوها لك، يقول لك راك تطلع في الوعي الرابع والخامس وكاع، ما كاين لا وعي رابع لا خامس لا والو خوتي. Problème راه تاع طاقة، راهم يدوا لك في الطاقة تاعك خويا وصاي، وغادي تسوفري، غادي يجوا كاع الامراض الجلدية، الامراض ما غاديش تامن عقلك خويا. وهذه هو مكتوباتهم خوتي، يعني جايب لكم مكتوباتهم باش تفهموا مليح. ما كنت تقروا عربية، ما كنتش تقروا عربية، شغل نحاربهم بسلاحهم انا، راك فاهم. كنت باين نوري لكم تاع الكونداليني اللي من يوصلوا الفوق على الراس، هي normalement نقولها لكم قبل نسيتها. وراهي تاع الكونداليني؟ سوبريميتها بلا ما نلعبها ولا كيفاش؟ سعيد أبراج من المرأة دبدبات الطاقية شياطين السبعة، هادو تاني راهم يدوروا بزاف، راهم à la mode في اليوتيوب وكاع. soit المانترات يكونوا les mandras les mantras، هادو يديروا من يديروا اليوغا يديروا هاد الطقوس الطاقية تاع triangle هذا للأسفل اللي معني l'utérus، الطاقة الطاقة الأنثوية، ويديروا المثلث الفوقة هاولا الطاقة الذكورية عندهم. هادو جماعة شوفوا غير تسمعوا هاد الصوالح غير هرب خويا، غير هرب، ما تخليش الفضول تاعك ولا la curiosité تاعك دخلك في حيط خويا. هادو عاد انا ما نبغيش نوري لكم parce que على بالي ناس واحدين فضوليين، surtout لكن انا bon راني les lives مريقليهم plus que moins que 18 ما يدخلوش، راني مريقلي les lives دخلوا غير الكبار، parce que على بالك اللي صغير يكون عنده فضول، وذاك الفضول غادي من بعد يدخله في حيط. كنت باين نقول لكم ديك تاع الكونداليني خاطش هي افعى، وهي افعى شيطانه ساحرة، ويدخلوها في ال corps من تفعل للاخرين. معليش تكون حوس عليها، تكون نهضر لكم على ثاني الغدة الصنوبريه والنخاعيه، شو هما. ياثروا على النظر وعلى السمع وعلى اخذ القرار، ياثروا على la mémoire، على الذاكره، يولي عندك مشاكل كبار. هيا لا. عاد كاينه واحدة اخرى plus illustrative. شوف هادو زعما هادو الشياطين مزوقينهم، شو كي داروا لهم شابين، شامويل وهادوك ميتاترون وكاع، شو كي داروا لهم شابين. شوف الخبث تاعهم كي داير، لا حول ولا قوة الا بالله. وكاين بزاف صوالح، عندي معلومات بصح مانيش باين نكثر عليكم. وراهي ديك تاع الكونداليني. هنا تاني من يصرى تبادل طاقي بين الرجل والمرأة. ماشي زعما كيف، ها يا لا، ها يا لا، زعما كتهربا زعما هادي، ها يا لا. هادو كتوبتهم خوتي، من تسمع هادي خويا عرف باللي راك مع حية شيطانة، شيطانة حية تعطيها l'accès كيما قلت لك، منا تروح لك حركة لولبية تطلع لك من هذيك شاكرا تاع الجنس، تدور لك هنا تطلع لك الفوق هنايا تتحكم لك في الجسم تاعك، c'est bon. هنايا تقول لهم c'est bon. وهذه كاين وحدين انا سمعتهم في اليوتيوب حسوا باللي يقولون باللي liquide راه كيقولوا في la colonne vertébrale، في العمود الفقري. هي ماشي liquide، هي لفعه اثيريه، لفعه تاع بصح، ماشي هذا، هذه بصح. الناس اللي تعرف في السحر وكاع راه يفهموا. هذه افعى ودايرينها في السين هذا تاع pharmaceutique جماعة. كاين بزاف يقول لك علاه دايرينها، هذه هي معناتها خوتي. دوك نقصوا من الادوية جماعة، نقصوا من الادوية، نقصوا من الادوية جماعة. شوف mais تجيك une maladie الغالب ما قديتش، الغالب جاتك ضرس ولا راسك ضرك ولا، بس اخويا لا قديت لا بغا تبطا، الجسم ربي خالقه وخلقنا الانسان في احسن تقويم، الجسم عنده تقويم، ربي خالق له كل شيء باش يخدم روحه بروحه ويعالج روحه بروحه. الادوية خليهم هما تاليين تاع ما لقيت عليها وين. صاي خوتي، هاي لا هادو مكتوبة تاعهم. هاي لا شاكرا هنا عندهم. شوف هنا من بعد يديروا لك شيطان حيه مع تعبان. التعبان يمثل السمش، وهما على سيدنا ابراهيم شا قال له؟ قال له لما رايت القمر، بعد قال له لما رايت الشمس، parce que هما كانوا يعبدوا هادو دايرين باللي القمر هي الانثى والشمس هي الذكر، دايرينهم باللي هذا الانثى والذكر ويتلاقوا وغادي يديروا هذيك الشعلة تاعهم. هذه الشعلة هنايا اللي غادي تلقوا هذيك الشعلة جماعة، parce que des fois ما تدوهاش. شوف هذيك الشعلة وين دايرينها، شوفوا وين دايرينها الشعلة، فهمتوا هذه الشعلة؟ الاخرين Statue de la Liberté دايرينها في les films، دايرينها لكم partout، دايرين لهم même في les Jeux Olympiques اللي داروها الخطرة التالية في باريس، الشعلة قعدوا محافظين عليها باللي زعما c'est bon رانا تحكمنا في الانسان. صاليتو اللعب كي خشين ولا ما فهمتوش اللعب اللي راه خشين؟ ها هما اللي قلت لكم عليهم تاع الشمس والقمر، سيدنا ابراهيم سبحان الله. هالا هذه الديانة تاع سيدنا ابراهيم. المثلث السفلي اللي يشوف لتحت مين تشوفوه معناتها الانثى، المثلث العلوي معناتها الذكر، مين تلاقي بيناتهم تعطيك هذه النجمة السداسيه. وسيدنا داود لا علاقة له بهاد الصوالح هذه، غير هما باش يزوقوها للناس قالوا نجمه داود. راكم عارفين هاد النجمة تاع من هذه جماعة؟ راكم عارفينها تاع من نجمه تاع دوك الناس. وهادوك جماعة باش راهم يدوا هاد العلوم، هادو اللي عندهم د العلام، هادو اللي عندهم د العلام زرق، باش راهم يعطوهم العلوم. على بالكم راهم يمدوا ولا ما على بالكمش؟ راهم يمدوا قرابين. خوتي اللي راكم هنا، هذا ال compte تاعي، غير parce que راني نقول هضره شوية danger، غادي يقدروا يبانوا لي ال compte. هذا ال compte اللي راه في ال guest خوتي، abonnez. لا حبسوا live نعاود ندير لكم live، parce que هاد الناس اللي تعرف، الناس اللي تعرف، هادو يمدوا قرابين. على بالكم الجماعة بكري كانوا يمدوا 20 بنادم، 50 بنادم، 100 بنادم. من بعد الشياطين قوات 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 قوات، ولاو ما يقدهمش هذا، ولاو يقولوا لهم بالالاف. وغادي نقول لكم معلومة خطيره: الحروب من الحرب العالمية الاولى والحرب العالمية الثانيه، وش صرا في العراق وش راه في سوريا وش راه يصرا دروك في غزه، قرابين يا جماعه. هادو قرابين، كل ما يمدوا بزاف يعطوهم علوم بزاف. ما خممتوش على في هذا الوقت راهم يخرجوا l'intelligence artificielle، الروبويات، تسلا، مشاكل في وقت في نفسه. ما فهمتوش علاش؟ parce que خويا القرابين راهم بزاف وما غاديش يحبسوا مادام الناس ما راهيش فاهمه اللعب وين راه يدور. والمشكلة ماشي غير القرابين، نقول لكم راهم يديروا، تو نقول لكم اللي راهم مزوقينها للناس وكاع. هما لا اصحاب الشعلة اللي قلت لكم، هادو كاع معاهم كاع، هادو كاع. تشوف الشعلة هنايا، هادي هنايا، هادي هنا، هيا لا هنايا، هادو كاع معاهم جماعه. les films كاع هوليوود كاع معاهم. وراهم هادوك اللي مزوقينهم شياطين شابين، راهم انا شياطين شابين les artistes. وراه شياطين شابين؟ ها ولا تنقول لكم شارمي يمدوا قرابين، هما لا يمدوهم قرابين خوتي. هذا الشيطان الموكل، parce que tellement عندهم علوم سفليه، la bombe atomique، ال IA، l'intelligence artificielle، علوم الكيمياء، علوم الخيمياء، علوم شي يمدوا لهم هادو جماعه. وعلى بالكم لقاو في فلسطين الله اعلم اكثر من 40,000 طفل مفقود ما لقاوهش. الناس راه حاسبينهم راح تحت الانقاض، هو لا، هو يدوه يديروا به اعمال ما نقدش نقولها لكم جماعة هنا في ال live، ما نقدش نقول لكم الاعمال اللي يديروها بهم مع هاد الاطفال. كاين des films يهضروا على هاد الصوالح. القرابين يمدوهم للشيطان باش يعطيهم العلوم الباطنية اللي راهي تسقسي. يمدوا قرابين parce que على بالكم شياطين عندهم لغة négociation، لغة تعطيني شا نعطيك، شا تعطيني، تعطيني قرابين نعطيك علوم، تعطيني قرابين نعطيك كنوز. عبالكم اللي يحوسوا على الكنوز مين يلقوا الكنز يكون مع حراس. كاين des fois حراس جايين من العهد الروماني يتفاهموا مع هادوك الناس، شا تعطونا؟ ذبحونا اطفال نعطوكم الكنوز. كاين بزاف تاع ناس انا نعرفهم شخصيا كان من والو من بعد ولا ملياردير، بصح انا على بالي مورا هادي كان كاين صاري. فاهمين؟ شتو اللعب كي واعر خوتي؟ شت هذا انت يا اختي اللي راكي تروحي ديري يوغا وديري مشاكل كاع، الطاقة تاعك وراهي تروح وكاع. هادو تاع توأم الشعلة. واه نكمل لكم من تتلاقى الرجل مع المرأة، راهي الفوق واقيلا. دوك يستعملوا الطاقة تاعهم للزوج ويكونوا رابطينهم بالكواكب، يكونوا رابطينهم parce que هما عندهم في العلوم الأثيرية ما يقدوش صاير هنا. هاك تشوفوا وقيل هذه اللي تبين نقرا شوف. parce que الناس راهي ساكته ساكته، اللي قصاي اللي الناس تعرف، parce que الناس راهم حاسبين كاع اللي راه يصرا في العالم غير كيما هكا، ماشي غير كيما هكا. هادي تاعش واه، هادي toujours طاقة الاخرين. هادو الدبدابات. كاين تاني عفسه واحدة اخرى جبدوها، يقولوا لك سمع هادو les fréquences، كل وحده تحلك شاكرا، وهما يقول لك زعما غادي صرت غاية، وانت اش راك دير à travers هاد الدبدابات؟ من تسمعهم هما يبدوها لك toujours من تحت، قلت لكم هما من تحت ويطلعوا، mais تسمع هاد الدبدابات من بعد تحلهم هنا الفوق الاثير، وهنا الافعال اللي قلت لكم عليها، شيطان الحسيده، هذه هي، هادو كتوبة تاعهم خوتي. راني بالخف باش ما يسينيالوش، راني نفوت بالخف. شا بغيت نهضر لكم؟ واه، مين يتلاقوا هما زوج هما لا ايه، ومن بعد هما ما هدرت لكمش على هذه، هما من بعد مين يتحكموا في الغدد، مين يتحكموا في الغدد يولي عندهم تحكم تام في المواد اللي قلنا عليها طبيعة الخلق. parce que ça y est انت من تولي يتحكموا لك في الغدد يولي عندهم، يسمحوا لي خوتي بديت من نبدا نعيان ندير كيما هاك، لا ماشي هادي، هادي. une fois يتحكموا لك في هادو الغدد اللي قلناهم، شاكرات هنا ويطلعوا لك، بعد صاي يوليو يحكموا في الجانب الترابي تاعك اللي هو فيه la stabilité، وكيما هضرنا الخطرة اللي فاتت bon راه كاين live complet على الصوالح، يتحكموا لك في الدم تاعك يجري من الانسان مجرى الدم، يتحكموا لك في الجانب النفسي اللي هي طبيعة نارية، ويتحكموا لك في الهواء والتنفس، يديروا لك مشاكل في التنفس، والواعره يتحكموا لك في الاثير، الطاقة الاثيريه تاعك. c'est bon، تحكم تام في كاع المواد يا خويا. انت درتها بكراعك، انت رحت عندهم وانت قلت لهم نظفوا لي الطاقة الشاكرات، وانت قلت لهم ندير اليوغا، وانت قلت لهم نسمع هذوك المانترات والتانترات les mantras tantra، تبغيت خويا شوف شرف بيد يديهم، شي يسلكك من بعد حمبوك الله يرحم بوك. قول لي دروك مي تدخل في هذه اش غادي يسلكك؟ على قلت لكم مع البداية تاع ال live اليوم اللي نديروا نهار تاع توبه جماعية، اللي غلط ودخل في هاد الصوالح توأم الشعلة وكاع يريق روحه. donc هما غادي من يلاقوا لك المرأة مع الرجل، غادي يديروا union. ça y est هذا ال union هما ممثلينه زعما الطاقة الزرقاء مع الطاقة الحمراء، mâle femelle، ويتلاقوا ويديروا l'union. والمشكلة من وصلوا لهادي ولاو يديروا اللي سماوهم هما توأم الشعلة وداروها، ما حبسوش هنا، راحوا داروا عند جماعة تاع ولا وراجل ولا مراة وحدها فيها هادوك les deux. وراهي اللي تهضر على هاد الصوالح وقيله هادي، ولا راجل ولا مراة ولاو يديروا له هذاك ça y est، يولي هو عنده جانب. وهذه اللي راهم يخدموا عليها دروك هما، ربي يردوا على العالم كيما هكا، على راكم تشوفوا فيهم راهم عندهم جمعيات وراهم عندهم وكاع. ها مالا يولوا يردوا لك راجل واحد فيه هاد الالوان اللي قلنا من الجانب الازرق ومن الجانب الاحمر، parce que من نقول الاحمر orange صفر وكاع، من نقول الازرق راه معاه الاخر. ولاو يديروا راكم عارفين هذوك المثليين اللي يولي عنده طاقة انوثيه وذكوريه في وحده، ويستعملوا بهم صوالح ما نجمش نقولهم لكم، صوالح très bizarres يديروهم. وهذه علاش؟ على جال الطاقة. ومن بعد يقولوا لكم فتح العين الثالثة، وراهي غادي دروك نجبد لكم كاع الخرايب تاعهم، القانون الجذب، الفتح وراهي تاع العين الثالثة. هاي. L'ouverture de troisième œil. Un centre de chakra réellement. هنا مين يحكموا لك في العين الثالثة اللي هم يسموها بصيرة وهي ماشي بصيرة، لا علاقة لها مع البصيرة. غادي يولي عندهم تحكم كان في المشاعر تاوعك، الوعي، la clairvoyance، كلش يولي عندهم. هذه يسموها، قلت لكم قبيله، مركز التحكم. مركز التحكم مين تروحي اختي يقولوا لك باللي l'ouverture تاع troisième وغادي تطلعي في الوعي الخامس ومع على تقعدي تقارعي وراسك يضرك، وانت حاسبه من راسك يضرك راكي تطلعي، راكي تحلي لهم في البيبان اختي، راكي تحلي لهم في المصانع الطاقية تاعك تاع الجسم تاعك بلا ما تعبي. والواعره يولوا يتحكموا لك même يولوا يتحكموا لك même في البصر تاعك وفي السمع تاعك، كل شيء يولي يتحكم. تحكموا لك في هاي la moelle épinière، parce que الغدة الصنوبريه والغده النخاميه يحكموا pratiquement في كاع ال corps. يولوا ما ترقديش غاية parce que الميلاتونين ما كانش، وهما le but تاعهم شوالا هذاك النور اللي قلتها لكم قبيلة في ال live الاول، النور الرباني الابيض اللي ربي خالقه يبغوا يبدلوه ويقسموه على انوار متعددة، وهذوك الانوار متعددة كل شيطان يدي شوية، شغل يتقسموا لك الطاقة تاعك كل شيطان. نعاود نولي لكم هامالا هذاك النور الابيض شتوه من كنا نقرو درنا الموشور هذاك، وتجي هنايا la lumière blanche، هنا يجي ضوء ابيض الموشور، ولا من بعد هنا يخرجوا سبعة الوان اللي نعرفوهم الطيف، الوان الطيف هادوك. من بعد هما شي يديروا، روح انت باش تروح تقوي الهالة تاعك بالاستغفار والشكر والصلاة، شارك تروح دير انت راك تروح تعطيهم النور تاعك اللي normalement تستعمله ليك انت، تروح تايا دير بهذوك الطقوس وهذوك الطلاسم وكاع تفركتها على هاد الشياطين هادو، كل واحد يدي طاقة تاعه، parce que هادو الالوان طاقة، هما اللي قلت لكم les codes تاعهم هادو طاقة، كل لون عنده طاقة تاعه، عنده كل la température سموها la température RGB اللي منهم يخرجوا الالوان الاخرين، rouge RGB، راني عيان مهم راكم تعرفوه. توأم الشعلة هذه شومالة تاني عندهم الاكاذيب تاعهم، عندهم بزاف جايبين صوالح على العين الثالثة، ايه الاخرى تاع الوعي تاع تطلع في الوعي، وراهي تاني زعما الوعي الخامس والسادس ومانيش عارف شوالا. واه هذه هي، والناس مأمنة وكاع. هاي لا first plan، الوعي الأول، ثاني، ثالث اللي زعما حنا عايشين فيه البعد الثالث، ومن بعد هنا البعد الرابع اللي عايشين فيه الأجسام الآثيرية. بعد هما يقعدوا يقولوا لك، وهما علاش يا جماعة هذه باش الأولى قلت لكم يدوا لكم الطاقة، تخرج هذا الطاقة. الحاجة الزوجة شي يديروا منين يقوسوا مع القارين، القارين هذا اللي هو normalement يعطوا له mission يقعد محبوس في الجسد. هذه نسيت باش نقولها لكم. انت غادي دير له هذا القارين تاع الانسان par exemple ولا هذا الانسان، انت غادي دير له علاقة مع من؟ مع شياطين اصحابه الاخرين، يولي كاينه communication اتصال. شتوش تاع تخمام الخطة الجهنميه اللي داروها لا ما شتوش. شغل هو اللي normalement جسم اثيري راح حاصل انت في النفس تاعك محبوس. قال لي لا اقعد مع هذا الانسان، دير له الوسواس القهري، وسوس له، قول له صوالح شابين، صوالح ماشي شابين، قول له ما تصدقش، ما تعيطش لامك اللي راك مدابزها، ما تعيطش لخوك، ما تعيطش صاحبك. انت non seulement اللي هو يحبسوه باش يقعد هو، لا انت من بعد شا دير بعينيك انتيا تروح تحله المجال ويولي عنده اتصال مع الجسم المكان الاثيري ولا الكواكب ولا عندهم contact normal بيك انت يولوا يكومينيكو c'est bon. Parce que انت مي غادي تحلل لهم المجال غادي يولي عندك وراهي اللي تهضر على هذه صاي غادي يولي لهم اتصال كوني، يولي c'est bon عندهم الاتصال wifi direct. صاي حليت لهم انت اللي كيسموه، يقول له يا درا كي راك داير معاه قتل بنادم ولا مازال؟ لا مازال. شادر طلق بين خوه ومرته، لا ما ليقش هادي. اللي قد دير حاجة كبيره، ومن بعد يولوا يتحكموا فيك parce que صاير عندهم اتصال خارجي مع الاخرين. الله اعلم. هذه واه هذه هي. هنا مين يوصلوا لك هذه الشعلة اللي راني نقول لك، يولي هما الدبدابات هاي الكره، راكم تشوفوا الكواكب هادو هما يولوا عندهم اتصال مع الكواكب، هادو اسماوات تاعهم هما، يولي عندهم اتصال مهاني. ذاك القارين صار له كي صار له كيما داك اللي يدوا له الحبس، يدوه الحبس ايوا يتفاهم مع les gardiens تاع الحبس ويولي يخرج يروح لدارهم وكاع، يولي كيما هكا تما يا هو في حبس بصح يخرج يروح اتصال معاهم وكاع. شتو خوتي ولا ما شتوش؟ دوك النصيحة اللي نقولها لكم خوتي، surtout نسا، parce que نسا على بالي هما اللي راهم طايحين في ال piège. ما تقعدوش. شوف قانون الجذب نكتبها لكم هنا: ان للانسان ما سعى. ها ولا آية قانون الجذب، إن للإنسان ما سعى. قال الإنسان، ما قالش المؤمن. أي إنسان، كافر، بوذي، chrétien، مسلم، يدير السعي فله ما سعى. سعى أخويا، تقولش قاعد انت، اي انت يا باغية تقعدي هاكا قاعدة في الدار يا وتجي غولف ولا تجيك ها، نعلو شيطان خويا. ها ولوا شوية لعقولكم، ولوا لعقولكم، عاودوا ارجع يا ايتها النفس المطمئنة ارجعي الى ربك راضية مرضيه. شوفوا خواتاتي، باش نكملوا ال live انا غادي نقول لكم النذر. النذر قال لك اني نذرت للرحمن صوما. انسان مين يكون باغي يطلب من الله حاجة ولا يبغي يغفر له ولا يدير نذر. دروك حنا ما راناش هنا باش نتهموا الناس ولا، الله غالب، اللي غلط غلط، اللي غلط غلط. انا من هذا المقام عندكم امانه ديروها خويا ولا اختي اللي كان داخل في هاد العلوم هذه الظلاميه، parce que الطاقة كاينه طاقه، هذا طاقة هو علم، وما اوتيتم من العلم الا قليلا. طاقة مصدر تاعه هو الله، هو اللي خلق الشمس والكواكب وكاع. مقسومة على زوج، اصحاب اليمين plus، اصحاب الشمال moins. خويا الا انت كنت في هذا الطريق تاع توأم الشعلة والكونداليني والشاكرات واليوغا والاعمال الشركية والمانطرات والماندرات، وكاين واحد اخرين صوالح بالك انا ما نعرفهمش، روح خويا على الشيطان واللي منه، واستعمل الطاقة تاعك، استعملها في الخير، استعملها في النور، استعملها في الحق. وانا بلاصتكم، الندر اللي ديرة باش تروح هذا المجال، انا في بلاصتكم نحفظ سورة النور، نحفظ سورة النور، parce que النور طلع فيها طاقة رهيبة. توب الله ولا توبي لله، قري سورة التوبة، براءة من الله ورسوله، 3 أيام ولا 7 أيام ولا 40 يوم كما قلنا، هادو الأعداد تاع العادة باش تولي لك طريقة عيش. أنا normalement في بلاصتكم ندير نذر، إني نذرت لله نحفظ سورة النور، ندير شهر مشي ليا ولا شهرين مشي ليا ونحفظ سورة النور ونقول يا ربي اغفر لي، ويستغفر. سورة البقرة كبيرة ما يقدولهاش. أنا على بالي شراني نقول. أنا جماعة ما نقول لكم رسلوا لي كادويات، أنا ما نقول لكم، أنا نبغي نحبب لكم القرآن، أنا هذا هو le but تاعي. أنا ما نقول لكم أعطوني ما والو، أنا نبغي نحبب لكم القرآن باش تخرجوا من هاد الظلمات اللي راكم هنا فيهم، من هنايا الظلمات والظلام مانيش عارف. أنا استعمل toujours mais تسمع حاجة، استعمل toujours الجانب جانب الحق، قعد toujours مع الحق خويا، لا بغا contre على la famille تاعك، لا بغا contre على خوك. donc خوتي لا راني عزيز عليكم وتبغوني ولا نعطيكم في المعلومات، تحاسبوني، كل واحد يعرف روحه، انا ما غاديش نقول انا ولا، تحاسبوني، تحفظوا سورة النور وان شاء الله ربي يغفر لكم. parce que انسان من غادي يشعر بين الندم، شعور بالندم. شا قلنا؟ يولي فكره، بعد يولي نيه، غادي النية تنتوب ونعاود نحفظ، غادي تولي لك عاده، من عادة تولي لك طريقه العيش، un mode de vie. وغادي tellement تولي تحب القران، غادي تولي ما يقدش يفوت عليك نهار وما تقدش تقراه، parce que غادي تلقى في واحد صوالح بزاف كنت مراطيهم في حياتك. ومشي القراءة جماعه، انا ما باش ندخل لكم في واحد الجوانب هكا تقعد تقرا تعالي باغي نختم بالقاف الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين، وانت ما فاهم والو. يا لا خويا لا، قرا غير بشويه. انا je préfère تقرا سورة صغيرة كيما سورة الاعلى ولا سورة البروج ولا، وتفهمها وتدير معانيها كيما راني نفهم فيكم شا معنى بين المس واللمس، وشا ولا الفرق بين الرجس بالسا والرجس بالزاي وهكا. خير خويا ليخ تتدبر القرآن. إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. ربي هادو مليح تقرا ودير التجويد مليح، بصح قبل بدالي بهادي خويا. انا à quoi ça sert تحفظ لي 60 حزب وتا ما قادر فيها والو وما راكش عارف المعاني تاعهم. وهذه تاع اللي يقول لك لا وخويا راك تخرمط، وشغل قدسية القرآن ردوه في الجانب الجمالي، لا ما تكتبش فيه، ما راكش تقراه نيشان. انا شداني نقراه نيشان، انا بين نفهم انا خويا. انا ربي عطاني كتاب mode d'emploi تاع la vie. القرآن هو le mode d'emploi. كيما انت تجمين تجيب ماشينه وتبغي تفهمها كي تخدم، ربي خلقك وعطالك القرآن قال لك هذه الدنيا كي تمشى. ومخلطين هادو بداو لكم بالاركان الايمان، اركان الايمان الصلاة. شا دخل الايمان في الصلاة؟ ربي الصلاة دايرها استعانه. شا دخل الايمان في القلب؟ الايمان في القلب هذيك الصلاة الحركية اللي كو ما يكونش القلب صافي هذيك لا تنهاك. شوف الصلاة اللي لا تنهاك عن الفحشاء والمنكر، راك غير تضيع في وقتك، parce que هما بهذا البرمجة جابوها لكم سهلة. ايا صوم نهار ربي يغفر لك العام اللي فات والعام اللي جاي. راك.